كيفاش نتلاقى le marché ديالي، كيفاش نتلاقى السوق اللي vraiment غادي نتبازا عليها واللي غادي نتلونسا معاها واللي غادي نبني عليها le projet ديالي. وصعيب انك تساتيسفي كلشي، donc des fois tu te perds. donc l'idée دابا هو انه نتكونسونطرا على une niche، micro audience اللي غنميتريزي مزيان، وهي اللي غادي تكون la base ديال ال développement ديال le marché ديالي. الجزء الاولاني هضرنا على كيفاش تيدونتيفيو وتلاقاو le besoin اللي كاين le marché عند الناس، عند les clients، عند الزبناء المحتملين ديالكم. في الجزء الثاني هضرنا على كيفاش نفاليدي، كيفاش نتيستي okay فكرة ولا الحل اللي انا يجي به قبل لا نتونجاجا انني نديفلوبي، نتونجاجا في الفلوس وفي الوقت وفي les ressources. في هذا الجزء الثالث غادي نهضروا على كيفاش نتلاقى ال marché. النقطة اللي هي مهمة، نتوما فاش كتبغي تخدموا un projet ما كتخدموش مع جزء صغير ديال الاشخاص ولا ديال الزبناء، خاصكم un marché، خاصكم السوق. يعني في ال business، في المشروع ديالي خاصني نريزوني سوق، ما كنخدمش انا مع واحد الجزء صغير ديال الزبناء، انما خاصني سوق، خاصني marché. donc هنا في هذا الجزء هذا غادي نهضروا على كيفاش نتلاقى le marché ديالي، كيفاش نتلاقى السوق اللي vraiment غادي نتبازا عليها واللي غادي نتلونسا معاها واللي غادي نبني عليها le projet ديالي. اهم حاجة خاصكم تكونوا précis فاش كتكونوا خدامين على السوق او le marché اللي نتوما باغيين سميتو. donc كنبدا ب une micro audience، audience اللي كتكون صغيرة، كنبدا ب une niche اللي هي صغيرة dans un premier temps. donc une fois غنفاليدي، ندير le test ديالي و le test اللي valide، ما نطيحش في le piège ديال انه نبغي نخدم مع كلشي، نقول بانه هذا ال produit ديالي صالح لكلشي، هذا ال service ديالي صالح لكلشي، انايا je m'adresse كلشي. donc فاش كتبغي تخدم مع كلشي وصعيب انك تساتيسفي كلشي، donc des fois tu te perds. donc l'idée دابا هو انه نتكونسونطرا على une niche، micro audience اللي غنميتريزي مزيان، وهي اللي غادي تكون la base ديال ال développement ديال le marché ديالي. كيف ما كنقولوا خاصني نكون حوته كبيرة في، comme on dit en français، il faudrait être le gros poisson dans un petit lac avant de visiter l'océan. donc نكون انايا هو اللي ميتريزي un petit marché قبل لا نمشي le grand marché. هذه هي l'idée، سبيسياليزا، تكون عندي une niche bien spécifique اللي غنميتريزي مزيان. maintenant دابا غادي تسولني تقول لي وعلاش ما نبداش من الاول مع سوق كبير؟ donc l'idée elle est simple، فاش كتكونوا غاديين ب la logique ديال marché niche، un marché niche هو un segment، واحد العينة ديال الاشخاص ولا العينة ديال الزبناء اللي spécifique، محددة، واحد الطريقة اللي هي واضحة واللي هي جزء لا يتجزا من داك السوق الكبير اللي نتوما كطمحوا انكم توصلوا ليه. علاش خاصني نمشي نتبازا على un marché niche؟ parce que الناس اللي غيكونوا في داك le marché niche عندهم des points communs، like-minded كيف ما كنقول. donc ils sont définis par les mêmes critères démographiques، géographiques، comportementaux، psychologiques. بهذه الطريقة هذه الا كنتو خدامين مع un segment niche صغير dans un premier temps، فيه ناس متشابهين، عندهم نقاط مشتركه، عندهم des points communs، كيسهل عليكم في هذه الحالة تزيدوا تفهموا les besoins ديالهم اكثر، كيسهل عليكم انكم تهضروا le langage ديالهم، كيسهل عليكم انكم ديروا بلاصتكم وتوليو indispensables بالنسبة لهاد الناس هادو. وحتى le bouche à oreille، vu que هاد les gens ils sont connectés في la même niche، كيسهل donc بالزربه كيعرفوكم، وبالزربه ال bouche à oreille كيخدم. باش يسهل عليكم تغوفورموليو l'idée ديال le projet ديالكم pour un marché niche، كاينه واحد العبارة غادي نبارطاجيها معكم اللي غتسهل عليكم تزيدو توليو spécifique بالنسبة ل un marché niche. مثلا نقول مثلا j'aide tel type de personne à résoudre tel besoin ou tel problème pour obtenir tel résultat grâce à telle solution اللي هي la solution ديالكم. مثال مثلا j'aide des femmes entrepreneurs من 35 عام 45 عام اللي كاينين في اكادير، ها اللي الغالبية ديالهم c'est des mères، امهات، à retrouver l'énergie grâce pour gérer leur business et leur famille sans burn-out grâce à un programme de coaching nutritionnel et de micro-sport à distance. Donc c'est spécifique كيف ما كتشوفوا. J'ai bien spécifié à la niche ديالي اللي هما les femmes de 35 à 45 ans. حددت البلاصة فين كاينين، حددت des critères démographiques ديالهم، psychologiques ديالهم، okay، et حددت شنو exactement je propose وشنو هي la valeur. okay، ناخذ un exemple dans ce sens. مهدي بغى يبيع des tapis ديال اليوغا. Normalement les tapis ديال اليوغا généralement كيخدموا بهم les sportifs كاملين. Non، مهدي مشى في un marché niche، cibla les femmes qui pratiquent le yoga، واللي ي pratiquent le yoga ça fait دابا من عام حتى 3 سنين، يعني ils sont pratiquants، عندهم une certaine année de pratique. Et هاد les femmes هادو، selon la niche ديالو، كيقلب على des femmes اللي هما عندهم ils sont avisés، sensibles tout ce qui est écologique، OK، واللي عايشين في مدن كبار telles que الرباط، اكادير، كازا et Marrakech et aussi Tanger، واللي ils sont connectés et suivent des influenceurs ديال bien-être sur Instagram. Donc مهدي صنع واحد tapis écologique recyclé و cibla في la publicité ديالو avec cette précision اللي هضرنا عليها، هاد ال niche هادي، et تعامل، collabora مع واحد ثلاثه ديال les influenceurs locales، يعني واحد في الرباط وواحد، المهم local à l'échelle du Maroc، mais précisément في هادوك المدن. تصوروا معايا شنو هي النتيجه؟ هاد المهدي قدر انه يبيع 100 tapis écologiques في 2 semaines avec un prix qui est premium. Donc غير باش يبان لكم القوه ديال la niche. Donc ما نمشيش بال principe ديال un projecteur، نمشي بال principe ديال un laser. Marché niche، je le maîtrise، je deviens le dominant ديال داك le marché cible، et puis كان élargit la cible ديالي وكنشوف شنو هما les segments ديال le marché اللي قراب او اللي عندهم similitude او لا عندهم des intersections مع le marché niche ديالي. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم اللي شفنا فيه كيفاش تحددوا le marché cible ديالكم. في الفيديو الجاي غادي نهضروا على كيفاش tester وت valider le marché ديالك، شنو هما les astuces pratiques باش vraiment ن tester ون valider le marché ديال السوق، ديال ال marché ديال ال projet ديالي. Donc خليو لنا التعليقات و les commentaires ديالكم، ها حنا غادي نجاوبو معكم. Et اللي مازال ما تابوناش، تابوناو باش يوصلوكم الجديد ديال الفيديوهات ديالنا.